السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو جديد. دونك هذا الفيديو غادي يكون بارتي 2 من شابيتر 2 يعني لافيكتاسيون دو ريزولتا. دونك في الفيديو كنا درنا جوج فيديوهات على هذا الشابيتر هذا، واحد الفيديو على الكور ودرنا فيديو اخر على واحد ليكزيرسيس. وفي هذا الفيديو غادي يكون بارتي 3 غيكون بارتي 3 وغادي نشوفوا واحد ليكزيرسيس 2 على لافيكتاسيون دي ريزولتا، وغادي نزيدو نكتشفوا لي كا اللي كاينين في هاد الشابيتر هذا. دونك نقراو ليكزيرسيس ديالنا. دونك كيف ما كتشوفوا ليكزيرسيس يمكن لكم تنقلوه، نديرو بوز للفيديو وتنقلوا ليكزيرسيس. دونك لي كابيتو بروبر دون سوسيتي انونيم او 31 ان، يعني عطاونا واحد البيلون في ديال 31 في شهر 12 ان، يعني في واحد لا دات في واحد لاني. عطاونا لي كابيتو بروبر ديال لا سوسيتي اللي هو 400 الف درهم، فيه 4000 اكسيون ب 100 درهم ليون. عندنا لي ريزيرف ليغال، يعني لي ريزيرف ليغال ديال لي زونسيان اني عندنا 38 الف درهم. وعندنا لي زوتر ريزيرف اللي هو 64 الف درهم. وعندنا الغوبور انوفو اللي هو سول ديبيتور، عندنا واحد الموان ديال 1000 درهم كانت من العام اللي فات، يعني عندهم واحد الغوبور انوفو نيجاتيف يعني سولد ديبيتور. وعندنا ريزولتا نيت اللي هي 59 الف درهم اللي هو الريزولتا اللي غادي نديرو ليه لا ريبارتيسيون. لو كابيتال إليبيري دو 3 ديال الأرباع اللي تليبيرات من الكابيتال، يعني 70% اللي تليبيرات من الكابيتال 3 على 4، 3 ديال الأرباع. l'Assemblée générale a décidé le 24/5 N+1 la répartition des bénéfices compte tenu des obligations suivantes. يعني l'Assemblée générale في 24 في شهر 5 N+1 يعني قرروا باش يديروا la répartition des bénéfices ويراعيو هاد لي زوبليغاسيون هادو. اول اوبليغاسيون هو يديروا واحد كونستيتيسيون دون ريزيرف ليغال، يعني يديروا واحد الريزيرف ليغال اللي هو اوبليغاتوار على شاك سوسيتي اللي لا فالور ديالو او موان، يعني خاص تكون على الاقل 5%. يعني الا ما عطاوكمش النسبه هنايا للطو هنايا يعني كتخدموا في 5%. فيكسي 6% pour rémunérer les capitaux. هنا في هذه الجمله كيقصدوا بها لي زانتيغي ستاتوتير او لا لي بروميير ديفيدوند. دونك واحد لو طو ديال 6%. و عطاونا اون دوتاسيون دو 5000 درهم، واحد 5000 درهم ديال الريزيرف فاكولتاتيف. l'Assemblée générale a proposé de distribuer d'un dividende global. عطاونا واحد ديفيدون جلوبال ديال 12 درهم باغ لاكسيون، يعني 12 درهم لاكسيون. وردوا البال هنايا عطاونا ديفيدون جلوبال، دونك حنا خصنا سوبر ديفيدون. ندوزو الترافاي فير، قال لنا ريبارتير لا بينيفيس لو بينيفيس و كونطابيليزي لا ريبارتيسيون. دونك نشوفو لا كوريكسيون ديالنا اللي غتكون على هذا الشكل هذا. دونك طابلو دو ريبارتيسيون كيف ما وريتكم في الفيديو الماضي كيفاش كنديرو ليه بحال هذا الشكل هذا. دونك كنديرو هنا لي زيليمون هنا لي مونطون. دونك اول اليمون كنبداو به هو الريزولتا نيت، يعني الريزولتا نيت اللي عطاوها لينا اللي هي 59 الف درهم. ها هي 59 الف درهم. و ابري عندنا هنايا واحد الغوبور انوفو سول ديبيتور اللي هو موان. بما انه سول ديبيتور دونك اول حاجه غادي نحيدو من الريزولتا نيت حيت واحد السولد اللي هو ديبيتور. يعني اول حاجه قبل ما نديرو لا كونستيتيسيون دو ريزيرف خاصنا نحيدو هاد الغوبور انوفو ديال موان 1000. دونك 59 الف نقصو منها 1000 عطاتينا بينيفيس ديستريبيابل ديال 58 الف. ابري دونك هذا هو البينيفيس ديستريبيابل من بعد ما حيدنا لو ديفيسيت ديال داك العام وحيدنا من هذا العام هذا. دونك بقى لينا واحد البينيفيس ديستريبيابل ديال 58 الف درهم. دونك اول حاجه غادي نديروها هو اللي هي اوبليغاتوار نحيدو الريزيرف ليغال ديال 5%. والريزيرف ليغال نعطيكم واحد لا ريغل يعني كيفاش كنديروا ليه. يعني عندنا هنايا ريزيرف ليغال كنديروا واحد جوج لي فليش بحال هكا
دونك الريزيرف ليغال نورمالمون كنحسبوه كنديرو 58,000 نضربوه في 5%، دونك غتعطينا 2900. ولكن قلنا هاد المونطون هذا اولا لي ريزيرف ليغال ما خصوش يديباسا 10% دو كابيتال. دونك وثاني حاجه غادي نحسبو 10% ديال الكابيتال ونقارنوه مع لا فالور. دونك كنديرو 10% نضربوها في 400,000 اللي هو الكابيتال، وكنقسم منه الريزيرف ليغال ديال لي زونسيان زاني، يعني هاد الريزيرف ليغال توتال اللي هو 38,000. دونك غتعطينا 2000، وفي حين هنا الريزيرف ليغال ديال هاد العام عطانا 2900. دونك بحال غنقولوا في هاد الا خدينا هذا، دونك غنقولوا ان لي ريزيرف ليغال ديباسات واحد 10% ديال الكابيتال. دونك كيف ما قلنا ما خاصوش يديباسا 10%. دونك كنقارنوه ما بين ريزيرف ليغال اكطويل وكنقارنوه مع 10% ديال الكابيتال نقصو منه لي ريزيرف ليغال اونسيان. دونك وكنهزو الصغر من فيهم. دونك 2900 و 2000، دونك كنهزو 2000 ندخلوها هنايا. دونك كنتمنى تفهموا هاد المعلومه اللي قلت لكم. ابري لا دوزيام اوبليغاسيون هو لا ريبارتيسيون دي زانتيري ستاتوتير. دونك لي زانتيري ستاتوتير عندي هنايا واحد الملاحظه. لي زانتيري ستاتوتير عندنا لانتيري ستاتوتير هما لي بروميير ديفيدوند. دونك كيفاش كنحسبوا لي بروميير ديفيدوند؟ كنديروا ان اللي هو نومبر داكسيون نضربوها في في ان اللي هو لا فالور نومينال داكسيون نضربوها في لو طو ديال لانتيري ستاتوتير عطاوها لينا هنايا 6%، وكنضربوه في لو كار لي تليبيرا يعني اكس على 4. دونك يعني كنديروا داكشي اللي تليبيرا من الكابيتال. نطبقوا هاد لا فورمول هادي هنايا. دونك عندنا هنايا 4000 اكسيون اللي هو ان، لا فالور نومينال هو 100 درهم، لو بورسونتاج اللي هو 6%، لو كار اللي تليبيرا هو 3 ديال 4 يعني 3 على 4. دونك كتعطينا البروميير ديفيدوند ديال 18000 درهم. ابخي ندوزو لا ريزيرف فاكولتاتيف عطاوها لينا اللي هي 5000 درهم. ندوزو سوبر ديفيدوند. سوبر ديفيدوند لقيناها 30000. نوريكم كيفاش جبت 30000. دونك قلنا ديفيدون جلوبال كيساوي البروميير ديفيدون بلس سوبر ديفيدون. قلنا البروميير ديفيدون جلوبال عطاونا 12 درهم باغ اكسيون. دونك 12 درهم نضربوها في النومبر داكسيون اللي هو 4000، وعندنا البروميير ديفيدون لقيناها هو 18000. دونك كنقلبوا على سوبر ديفيدون. دونك كنضربوا 12 في 4000 كتعطينا 48000 اللي هو الديفيدون جلوبال، و بروميير ديفيدون اللي هو 18000. دونك كتبقى لينا لا فالور ديال 30000 اللي هو سوبر ديفيدون. كنديروا 48 نقسم منها 18000 كتعطينا 30000 اللي هو سوبر ديفيدون. ابخي كنحسبوا لو روبور ا نوفو، يعني كنديروا 58000 ناقص 2000 ناقص 18000 ناقص 5000 ناقص 30000. دونك كتبقى لينا الروبور ا نوفو ديال 3000 اللي غتروبورتي لاني بروشين، وغيديروا ليها لا ريبارتيسيون كذلك. غير هو كان دابا بقى لينا روبور ا نوفو سولد كريديتور. دابا ندوزو لا دوزيام كيستيون اللي هو لا كونطابيليزاسيون دو لا ريبارتيسيون. لا كونطابيليزاسيون دو لا ريبارتيسيون يعني شي حاجه بسيطه بزاف. دونك كيكونوا جوج ديال الجورنال اولا كيكون غير واحد، يعني على حسب لي فاكولتي وعلى حسب لي جروب لي بروف ديال لي فاكولتي. دونك اول جورنال كنديرو هنا ريزولطا نيت دو ليكزارسيس، وكنكريديتيو ريزولطا نيت اون انستونس دافيكتاسيون اللي هو 59000. اولا يمكن لينا نديرو نحيدو يعني داك الغوبور نوفو سول ديبيتور نديرو 58000. دونك قلت ابخي ندوزو لو جورنال 2. دونك كنسولديو هاد الكونت هذا ريزولطا نيت اون انستونس دافيكتاسيون بالمونطون 59000، وكنديبيتيو ايضا الغوبور نوفو لانه سول ديبيتور يعني حيدناه من الريزولطا دو ليكزارسيس يعني كيتحيد يعني سول ديبيتور. دونك كنديروه في الديبي بالمونطون 1000 موان 1000. ابخي كنكريديتيو لي ريزيرف ليغال وكنديروهم يعني بالترتيب. لي ريزيرف ليغال ب 2000 درهم، ريزيرف فاكولتاتيف 5000 درهم، روبور نوفو سولد كريديتور 3000 درهم، اسوسي ديفيدوند ا بايي 43200. دابا نشوفو منين جات. ايتا روتوني على سورس 4800. دونك
قلنا هنا الديفيدون جلوبال حسبناه اللي هو 48000، يعني بروميير ديفيدون بلس سوبر ديفيدون كتعطينا 48000. دونك 48000 كنحيدو منها واحد 10% ديال التيفيا او لا واحد ليطا غوتوني على السورس، وكنحيدو وكنعطيو 80% لي ديفيدوند. دونك داكشي علاش درت هنا 4800 ديال ليطا و 43200 اللي غتريبارتي على لي ديفيدوند ولا لي زاكسيونير ديالنا. ابخي كنديرو لافيكتاسيون دو ريزولتا في لي بيلي. دونك هذا هو ليكزيرسيس ديالنا. دابا كان ليكزيرسيس 2. ابخي غادي نشوفو لي زيكزيرسيس الاخرين وغادي نشوفو لي ونزيدو نكتشفو لي كا اللي كاينين في هذا الشابيتر هذا. دونك كيف ما شفتو في هذا الشابيتر في هذا ليكزيرسيس عرفنا يعني كيفاش كنحسبوا الريزيرف ليغال وخاصو ما يديباساش لو 10% ديال الكابيتال. ابخي نزيد نجيب لكم لي زيكزيرسيس الاخرين باش تضبطوا مزيان هذا الشابيتر هذا. والسلام عليكم ورحمه الله.